أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى سبحان الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر سبحان الله. وأما بنعمة ربك فحدث سبحان الله.